رب، وان شاء الله كل نجاح موفقين لكم يا حلوين. الان اريدكم تصعدون فوق يا اطفال، يلا اصعد فوق. راح يجاوب وهو راح اعطيه هديه. نصعد بسرعة بسرعة. الله شو حلو اسمه. شو اسمه؟ الله شنو هاي؟ لك شو اسمه؟ شنو اسمه؟ وين اهله؟ شنو شنو هاي؟ اسمك؟ اسمي يخبط. هاي يمكن يحكي طلاسم هذا. شنو اسمك؟ ليال. ليال. وانتي؟ ليال. ليال. وانتي؟ تمام. تمام. وانتي؟ عبد الله. انا بعبودي. وانت؟ ليث. انا بليث. وانتي؟ رهف. رهف. قولي كمشت خشمي خمس كمشات. كمشت خمسة خشمي. خمسة هيك ما في الوقت خمسة. وانت بسرعة قوليها يلا بسرعة. كمشت خمسة خمس مرات. امشي جوا في الوقت خمسة شاعر. صبروا له صبي قوية صديقتنا. عبودي انا تضحك ضحكة قوية. اقوى. اقوى رجعت تشتغل. شنو؟ هاي شنو هاي؟ هذا بيفلاوزها يعني. اضحك الضحكة قوية بس عليها، مرة نعوف الضحكة، امشي لي مشي قوية، امشي. امشي. هاي شكو؟ هلهولة. هاي هلهولة؟ تدري شلون تشجع؟ نجي هنا، جاهز ومستعد؟ اسم حيوان بحرف الطاء. طيور. طيور. اسم حيوان بحرف الميم. مطي. مطي. ولا تقول ماعز هاي اليوم الثاني تمام. اسم حيوان بحرف الصاد. صخرة. عافية. زين، ما هو الحيوان الذي ها؟ طيب كيفك؟ بعدني؟ ما هو الحيوان الذي يصحينا مبكرا؟ من يقعدنا الصبح؟ ديك. كلب. كلب. ديك. بس ممكن تكون اجابته صحيحه والله لاني يحترم بالشوارع خطير. خلينا نجي هنا. البقرة شنو تشرب؟ حليب. عافية. وش تعطينا؟ حشيش. عافية. انتوا اخوات؟ ان شاء الله. زين نرجع عليك انت ما دام اختها. الحليب سويناه وياه صح لو مو صح؟ الحليب شنو ناخذ من عنده؟ قوة. قوة، وبعد؟ جبن. عافية وبعد؟ جبن. عافية وبعد؟ بيض. بيض. بيض يا حبيبي. كنت لا تدفعين وياي. على كيفك وياي. نجي هنا غني له اغنية مال اطفال. غني. مسيطرة. مسيطرة. منو مسيطرة؟ أمي. أمك. وين أنا فضحت أنا هاي؟ خلينا نجي هنا. أنت حلوة؟ إيه. بصوت قوي، أنت حلوة؟ إيه. حبابة؟ إيه. تقرين؟ إيه. تنجحين؟ إيه. أكيد؟ إيه. عافية. الآن السؤال جدا بسيط وسهل، لازم تفوزين. من تكبرين شو تصيرين؟ عروسة. عروسة؟ يما من وين عروستنا يا عيني؟ خلينا نجي هنا. اسم وحدة حلوة مثلك بحرف الألف. إسراء. إسراء. عافية. نجي هنا. من تكبر شو تصير؟ شرطي. عافية. زين غير الشرطي تعيينات مقطعة وزارة الداخلية وين تروح؟ شو تصير؟ شرطي. غير الشرطي. شرطي. ولا غير الشرطي تعيينات مقطعة. بالعكس بالعكس. حرامي. حرامي. هذا اللي يصير لو شوف له. عكس الشيء صبروا صبروا قوي. انا قلت له التعيينات مقطعه قالت تصير حرامي. الان ما حد فاز وياي، اريدكم ترقصون رقصه قوية هنا، متفقين؟ رقصه قوية، وين رقصتنا قوية؟ 3، احلى واحد راح يرقص رقصه قوية هو راح اعطيه هديه. 3 2 1 يلا رقصه قوية يا حد حلوة والكاس. يلا منو بيحل؟ لا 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 لا، الحركات هيش قوية، رقص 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 اقوى. 3 حتى من قلبي والباطي شقلب بروحي طبول الخلقة سلطان الضحكة هاي. خلينا نشوف هذا شلون رقص، اريد ترقص رقصه قوية هناك، رقصه قوية. والله بابا عليهم، بابا عليهم ورقص رقصه قوية اقوى. بسم الله الرحمن الرحيم، يمكن بيتابعه. صبرونا صبري ولا يتابعه مالتنا يعني هذا يخبل هذا. خلينا نجي هنا، تعال انت ويانا، رقصه قوية اقوى سوي. هاي حلوة، هاي اميره صفقوله. خلينا نجي. الاسود يعني. رقصه قوية رقصه قوية. هوب. انت من تقول بالمهرجان؟ لا يا عيني بابا رقصه قوية. لا سوي. شنو الكهربائي؟ زين والله زين، هذا حلو هذا يا عصام. زين خلينا نجي على وين هذا؟ صغير القوم احلاهم. تعالي تعال. رقصه قوي اقوى. حلي لو ما اشوف عيونك بيصير. اصحاب الخاصين بها هذول المربين الخاصين بها، نتمنى من كل المربين الخاصين بالكلاب والقطط ان يكونوا متواجدين ويانا حتى نسوي وياكم عرض وشو خاص بهم ونستعرضهم امام الجمهور. موجودين ويانا ولا لا؟ من موجود ويانا؟ نتمنى المشاركة من عندكم.